واحد مكلم خوان بزيره معرفش مين، واحد مكلمه وقال له يا اخوان ما ترجعش مصر، ما تتمرنش، ما تروحش الدوري. فاخوان رد عليه قال له ازاي ده هيخصم مني فلوس، ده انا ممكن اتوقف. يا اخوان اي فلوس هتتخصم منك انا اللي متحملها، اي فلوس هيحصل لك حاجه انا اللي متحمله، مش هيتخصم منك جنيه، انا اللي متحمل كل الفلوس، مالكش دعوه، افضل في عندك، افضل اتحدى الزمالك، هبيعك او هتتباع او هتنتقل للنادي اخر. عقدة الأهلي بقوا خايفين قوي ان اي لاعب عندهم يتألق الاهلي ياخده. مش ذنبي يا عم، مش ذنبي والله العظيم ان انت نادي مفيش ثقة بينك وبين اللعيب بتاعك، انت ما بتديش للاعب بتاعك حقه، فطبيعي يشوف اي نادي تاني. وطبعا الاهلي ملوش دخل في قصة خوان بزيرة دي، بس هما بقى عندهم هس كده ووسواس قهري ان الاهلي هياخد اللعيب اللي هيتألق ده، اللعيب ده هيجيب جون يا رب الاهلي ما ياخدوش. دي بقت عقدة عندهم. ومع كامل احترامي لكابتن خالد الغندور، يا كابتن انت ما عندكش معلومه، يعني انت طالع تقول اي كلام وطالع تتوقع وطالع تحكي حكايه وهميه، اصلا انت مش عارف مين كلم بزيرة، انت عارف كل ده ومش عارف مين كلم بزيرة في الاخر. يا كابتن اطلع قول للناس الحقيقه، قول ان نادي الزمالك ما بيديش للعيبه حقها، فعشان كده اللعيبه لما بيتالقوا وبيجي لهم عروض، اللعيبه بتفكر في العروض دي وبيعوزوا يمشوا علشان ما يكرروش نفس التجارب اللي قبلهم، عشان ما يتعملش فيهم نفس اللي اتعمل في اللعيبه قبلهم. وبس كده، الموضوع بسيط جدا. وعندك في عبد الله السعيد ابسط مثال، هل عبد الله السعيد الاهلي مثلا عايز يخطفه من الزمالك؟ لا، بس عبد الله السعيد ما خدش مستحقاته، فما راحش المعسكر، فما نزلش تدريبات، فلحد دلوقتي مش عايز يلعب علشان الفلوس. وبس كده يا كابتن، المعادله سهله وبسيطه، اديني حقي هلعب معاك، وده الشعار اللي ماشي بيه كل لعيبه الزمالك. وبس كده، تحياتي.